إذن في البداية أتقدم بالشكر الجزيل لطلبتنا الأعزاء، طلبة الفصل السادس شعبة التاريخ والحضارة. وفي الحقيقة بأن هذا الحفل هو تعبير عن العلاقة الجيدة والطيبة بين الطلبة وبين الأساتذة. هذه العلاقة هذه اللي تبنات على العمل وتبنات على التعاون. وفي الحقيقة بأن احنا منذ تأسيس، منذ ظهور الكلية بهذه المنطقة، تنعتبروا الطلبة بأنهم أبناء ديالنا، والعلاقات تتعدى العلاقة ديال التدريس إلى نوع آخر من العلاقات اللي مبني على التعاون ومبني على الاندماج ومبني على البحث. وهذا الحفل هذا هو اعتراف من طرف الطلبة لمجهودات الأساتذة والحضور ديال الأساتذة بكثافة. تقريبا كل الأساتذة ديال الشعبة حضروا الطلبة لهذا الحفل التكريمي باش يعبروا تاهما على التقدير ديالهم، باش يهنئوا الطلبة الحصول ديالهم على شهادة الإجازة، وباش يتمنوا لهم التوفيق في مسارهم. كباقي الأساتذة نحن سعداء لمشاركة الطلبة أو الفوج المتخرج من إجازة شعبة التاريخ والتراث والحضارة لسنة 2020-2021. هذا الحفل اللي هو كتتويج أولا واحتفالا بهذا النجاح وهذه الشهادة اللي هي شهادة الإجازة، وأيضا احتفاء بالأستاذ المدرس. وأحيي هذه المبادرة يعني الكريمة من طرف الطلبة والطالبات. هذه المبادرة التي تتلخص في ثقافة الاعتراف، وثقافة الاعتراف أصبحت عملة نادرة اليوم. وبالتالي فأنا وباسمي وباسم جميع الأساتذة أشكر الطلبة والطالبات على هذا الرقي في التفكير وفي التعامل مع الأساتذة. وبدورنا نقول لكم شكرا، وبدورنا نقول أننا محظوظون لأننا نتعامل مع طالبات وطلبة يعني يتسمون بالخلق الرفيع وبالجدية وبالمثابرة في هذه الجهة العزيزة علينا. تقامت حفل تكريمي للأساتذة من طرف طلاب فصل السادس للشعبة التاريخ والحضارة، التراث والحضارة. وكانت الدعوة ديالنا أننا جينا وقدمنا بعض الأنشطة، بعض الحكايات وبعض من الشعر والحكايات الشعبية وبعض من الزجل. وكانت استضافة جميلة جدا، وكنشكروا جميع الأساتذة على الترحاب وجميع الطلاب على الترحاب ديالهم بنا. إذن كأستاذ بشعبة التاريخ بكلية الآداب والعلوم الإنسانية ببني ملال، كان تمن هذه البادرة اللي قدموا عليها الطلبة ديال الفصل السادس تكريم الأساتذة الشعبة. بطبيعة الحال هي ثقافة جديدة، ثقافة اعتراف بطبيعة الحال من هاد الطلبة اللي عبروا بطبيعة الحال على واحد المستوى عالي من المسؤولية، وعبروا بطبيعة الحال على واحد القدر كبير يعني من الاحترام للأساتذة ديالهم والتعامل يعني الجيد ديالهم. إذا أنا أثمن هذه المبادرة وأعتز حتى بالظروف يعني اللي مرت فيها، اللي كانت ظروف جيدة جدا، وبطبيعة الحال كان تنظيما محكما، وكانت فيه فقرات ممتازة جدا، وكان يعني حفل شيق، وكانت فيه يعني كلمات، وكانت فيه يعني لحظات يعني مؤثرة اللي تركت يعني واحد الصدى كبير عند السادة الأساتذة ولا عند الطلبة. إذا كنشكروا الطلبة ديالنا على هذه البادرة، وكنتمنوا لهم كل التوفيق، وكان نقولوا لهم بأن الأساتذة ديال الشعبة غيبقوا دائما على النهج ديالهم، يعني في أداء أولا واجبهم ورسالتهم النبيلة تجاه الطلبة، وأيضا في مساعدة الطلبة ومساعدة المتعثرين منهم والوقوف معهم يعني حتى يصلوا إن شاء الله لتحقيق الطموحات ديالهم اللي كيتمناونها. إذا كان شكرا جزيلا،
وهنيئا لكم على هذه المبادرة، وهنيئا لكم على حسن التنظيم، وهنيئا لكم على يعني الحس ديال المسؤولية وثقافة الاعتراف اللي بينتوا عليها اليوم. السلام عليكم، معكم التلميذة أمينة الباز 17 سنة. كنتقدم بشكر جزيل طلبة شعبة التاريخ والتراث والحضارة لهذا الحفل اللي داروه لتكريم الأساتذة والدعوة ديالهم للحضور. بالنسبة لي كانت مشاركة مع بعض الصديقات في مختلف الأنشطة. قدمت قصائد من الإبداع ديالي. كان حفل جد متميز وفريمون برافو عليهم وتبارك الله عليهم على التنظيم، وحفل كان في المستوى. كنتمنى لهم كل التوفيق والتألق إن شاء الله. السلام عليكم. أنا جيت سعيد صراحة اليوم أنني نكون منشط ديال فقرات الحفل التكريم ديال الأساتذة والأستاذات شعبة التاريخ والتراث والحضارة اللي كان تنظيم يعني طلبة ديال الشعبة، فكنحييهم على هذه البادرة الطيبة والكريمة، وكنشكرهم كذلك على الدعوة أنني نكون يعني منشط ديال هذه الفقرات هذه. فكنتمنى لهم كل التوفيق والنجاح إن شاء الله في المسار ديالهم المهني والشخصي إن شاء الله. وكذلك بهذه المناسبة كنشكر جميع الأساتذة والأستاذات سواء ديال الشعبة أو جميع الأساتذة ديال كلية الآداب والعلوم الإنسانية من ملال جامعة السلطان مولاي سليمان. اليوم يعني احتضنت كلية الآداب والعلوم الإنسانية بجامعة السلطان مولاي سليمان بن ملال حفلا تكريميا أقيم على شرف أساتذة شعبة التاريخ والتراث والحضارة من تنظيم يعني طلبة الفصل السادس يعني. وكان الحفل يعني عرف يعني فقرات متنوعة، عرف مشاركات يعني متنوعة أيضا. وهذه المبادرة والبادرة الطيبة يعني تتبقى واحد البادرة رمزية للأساتذة عرفانا لهم على المجهودات اللي يعني تيقوموا بها طيلة هذه السنوات يعني اللي قضيناها في رحاب كلية الآداب والعلوم الإنسانية بن ملال. وبهذه المناسبة باسمي كمنسيق اللجنة المنظمة لهذا الحفلة تقدم بالشكر لكل الأساتذة وكل الحضور الكريم، وأيضا لكل المشاركين اللي ساهموا معنا في إنجاح هذا الحفل المتميز وإخراجه في ظروف جيدة وفي ظروف يعني عادية جدا. السلام عليكم ورحمة الله. معكم طالبة وفاء بومحرز شعبة التاريخ والتراث والحضارة السنة الختامية. اليوم عرفت الكلية ديالنا كلية الآداب والعلوم الإنسانية بني ملال حفل من تنظيم طلبة الفصل السادس لترسيخ ثقافة الاعتراف للأساتذة بمجهوداتهم، والحمد لله كان حفل ناجح بامتياز. وكنشكر باسم اللجنة المنظمة لهذا الحفل على المجهودات ديالها وعلى رأسهم الأخ الطالب عمر طويل.